ما في بنت. طاولة هيك. okay، الطاولة هيك. دائرة. ثواني، دائرة. ايوه. كان أيهم وحبيبته بجنبه. ايه. رفيقة حبيبته. ايه. okay، بعد أيهم كان جاي مجد، مجد ابن عم يحيى. لا، اظن يحيى. لا، مجد ابن عم يحيى، يحيى كان بجنبي لأن. صح صح صح. بعدها يحيى، بعدها أنا. ايه. بعدها ال ex. okay، ايه، كمل. ال ex. ايه. بعدها اليسار، بعدها انتي، في بجنبك حدا كان طارق. إيه، طارق. هذا جنبه بنت. مين البنت؟ اسمها دانيا. Okay، البنت هذيك دانيا، وبعدها انتي، بعدها طارق. طارق. yeah، انا وطارق قضيناها على والله اذا هذا خلصتي صح هيك، والله في هنيك بوفيه وقاعدين عم نخطط على الاكل، روح قلبنا كرشناه. انتوا قاعدين روح قلبنا الاكل. انا قاعد ادور مشاكل. مين انت؟ مو كنت ادور مشاكل، بس شفتي انت شو صار بالحفله. ايه، انا لا، انا والله تركتكم انتوا والقصص اللي عم تصير، قلت بروح كل شوي بغط وبرجع، بغط وبرجع. ايش بك؟ بس اجتني رسالة. تعبني يا زلمة. سألني عن بحب. انت بتحب بنات لبنان؟ على عيني وراسي كل البشرية. ما بعرف ليش كتير مصممين على لبنان، يعني صاير شي بخصوص الموضوع؟ لا بس هلا يعني okay، الحفلة تتقيم 0%. انا حسيت okay لو هي صارت عرس، هي ما كان لازم تصير صارت عرس. هو الحفلة 6 ساعات، 6 ساعات DJ و rap و10 دقائق بيج سام، ما استفدنا من البيج. yeah دائما بيعمل هيك، كل مرة الثانية لما بده يطلع بيج سام يغني بتلاقي بساعة، مو نص ساعة بخلص. yeah وائل، 3 شغلات تعجبك بشخصية عم بقول ايش ردة فعلك اول ما شفتني؟ يعني شو بدها تكون ردة فعله؟ انا نزلت من السيارة، okay، ماسك ايد المرحومة وعم بمشي، عم رايح على طارق، سلمت على طارق، هي كانت بجنب طارق، انا ما كنت شايفها انه بجنبه، بس لما شفتها فورا سلمت عليه. يا سلام سلام عادي. عم بيقولوا انه مشان انه كلمة مرحومة مع عيب وكذا وهيك، ف خلص X X ال ex. يا جماعة هن ما قصدهم شيء، هن بشكل عام عندهم يعني عادي بيناتهم انه هيك الشباب انه مرحومة وهيك، انه شخص ماضي خلص، انه ماتت مشاعري بالنسبة له، فانه صار هو مرحوم. انا ما يعني انا ما بستعمل هالكلمة، بس انه انا عم بقول لهم انه يعني ماتت بقلبي، ماتت مشاعرها، فاسمها المرحوم. وثلاث شغلات بتعجبك بشخصية نايا. طيب سؤال، نفس السؤال الي ولك، شو رايك؟ بدك تجاوب انت ولا انا سألوك لك وانت شو السؤال؟ ايه بس كمان انت بتجاوب. okay. طيب شخصية نايا حربوقة، عقولتهم بالحلبية بندوقة، هاي أول شغلة. ثانيا الصراحة. ثالثا قوة الشخصية. على راسي. okay دوري؟ لا خلاص مو جاب، شو جاب العيد؟ ما حكى شي الزلمة. طيب أنا مسبة؟ لا لا، بندوقة يعني حربوق. بندوقة يعني انه بتعرف شو بتتعامل من تحت لتحت. تس. وصلت؟ انا ما عندي مشكلة، بس انه عم بقول عيب. مسبة لك والله، طلعت مسبة اختي قالت ما انا مسبة، ما انا مسبة والله، ما انا مسبة. عنا يعني. اي طيب اذا عنكم مسبة، انا عندي مو مسبة يا جماعة. طيب okay، لا انا اسف. قال عنا بالحلبي مسبة. لا عنا ما انا مسبة يا جماعة. خلاص يلا ما بتعرف، it's okay. حتى انا ما كان لي خبر. طيب اذا نضل هيك live هذا نجيب اعياد ليوم الاعياد. روح نام. لا خليني اجاوبك قبل. المهم okay اصرار، قلت لك عندك انت اصرار، حلو الاصرار، ما بتستسلم بسرعة. هو الإصرار نفس عدم الاستسلام. يعني كله نفس الشيء. لا نفس الشيء. أحلى شيء واحد معتم وواحد منور. wow، وين الإضاءة عندك أنت؟ أنا بضبط حبيبي كيف؟ okay. عندنا فلسطين مسببوا لي. يلا خلاص يا جماعة عادي انسوا الموضوع، ما بيعرفوا ذاتا وخلاص it's okay. حتى أنا ما كنت بعرف. المهم قلت لك إصرار إنه ما بتستسلم بسرعة يعني. okay. عنيد و كفو. أنا عنيد؟ حسك عنيد. لا تحسي. هو ما عنيد، إذا بدك يعني أعمل الحكي وضليت معند لأعمله لعمله يا زلمة. أنا اسمه إصرار ليست عنيد. لكن نفس الشيء. صحيح، مجرد ما سكرنا ال live ينعمل الحكم. ها ماشي ماشي، بس أنت لازم تبعت الفيديو حتى أعمله. هلا بنقي لي شي فيديو بخليك تسويها. يلا بسيطة بسيطة. شو الحكم؟ الحكم رح أعمل دويتو مع أستاذ وائل اللي ضل قصيت سماعاتي حطيت بصل تحت عيوني وشماعة وراح أعمله خلص. خلاص يا جماعة لسه بتحكوا بنفس الموضوع مالكم. عم الساعة 6 الصبح انتم شو فيقكم 5000 واحد بالبث؟ ما بعرف، سكروا العالم عم تطلب مننا نسكر. المشكلة حتى الناس صاروا يسموها المرعوبة يعني. ما انتوا طلعتوا هالكلمة، حتى أنا من وراكم صرت أستعمل هالكلمات. هلا أنا بعرف إنه okay كلمة مرحوم أو مرحومة بشكل عام يعني ما لا إنه والله مسبة أو غلط، أو يعني إنه عادي إنه عم تترحموا على الشخص، يعني إنه بجوز على العايش وعلى الميت، صح؟ يا فأنا ما بعرف ليش أنا فكرت ما أنا مسبة، في ناس تفكرها مسبة أو هيك غلط أو استهزاء يعني. يا.